عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبايبي رجعنا لكم في فيديو جديد. طبعا يا جماعة الخير اليوم ان شاء الله حنسوي بيت القبج او الفرعوني او الحجل، سميه زي ما تسميه هو في بلدك. فبنرحب في صديقنا محمد الاي، بنرحب فيه. طبعا هو حيساعدني، جاب لي اللي هو الكمبريصة وجاب لي عدة البيت اللي حنعمله. فان شاء الله حنظبط لكم البيت وحنفرجيكم كيف احنا حنعمله. بس قبل ما نظبطه في عندنا قناة عالم تسنيم ونورين. عالم تسنيم ونورين حتلاقوه في صندوق الوصف، وحتلاقوه كمان في تعليق مثبت ان شاء الله. اتمنى ان انتم تفوتوا تعملوا اشتراك وتنوروهم، وبنفس الوقت تدوهم انا من عند ابو ادم. فشدوا لي همتكم هيك بحيلكم. خلينا نروح نشوف. طبعا الفيديو حيكون كله عباره عن مقتطفات، تمام؟ فخلينا نروح نشوف وليتس جو. شوية. طبعا يا جماعة الخير بدي اقول لكم على حاجة واحدة بس. بدي احكي لكم انه كل البيت هذا كلفني بس $3. كيف $3؟ لانه الخشب انا جبته من صديق لإلي كان متروك عنده، يعني مش لازمه. كان حلق باب واخذته عند صديقي وفصلناه وعملناه شرائح. وطبعا السلك بس هو اللي كلفني $3. اما المفصلات اللي هو الدرابيس والمفصلات والزينجو او السبس تبع البيت وكل الامور هذه والمسامير والكل كله كان عندي من الاول. وكان عندي الخشب وكان عندي كل حاجه. فاصبح انه البيت كله كلفني بس $3. فاشي حلو كتير انه انت تستفيد من حاجات عندك مرميه في المزرعه وتعمل فيها بيت او مشروع حلو لإلك. بس حبيت ان انا احكي لكم. خلينا نرجع للفيديو تبعنا. قص ايده اهو. ماشي اللي بفصل كده.
لا حول ولا تعرف ظابطه. عيب يا بابا. هات اشوف الدباسه. هدبس الطاولة. هتلبس الطاولة انا عارف. هيك مش هندبس الطاوله. مش هون. تمام. بابا تعمل ايه؟ طبعا يا جماعة الخير هذا ثاني يوم من لما عملت البيت. صراحة ما اكذبش عليكم، كسلت هيك وما عملتش البيت في نفس اليوم. يعني حاسس انا تعال نشوف ايش انا سويت بالضبط. عملت اللي هو المفصلات وضايل الدرابيس وضايل بس اللي هو الواجهة هذه تنعمل واجهة الشبك زي ما انا عملت الشبك هذا. طبعا هذا الشبك من النوع لا هو رخيص ولا هو غالي، يعني بين البنين، فمنيح يعني بقعد له ابو سنتين او سنة ونص بيستحمل يعني. وطبعا زي ما شايفين صنعت لهم زي وقافة من شجرة العنب، كان عندي غصن فقصيته وظبطته على اساس ان هم بحبوا يناموا على مناطق مرتفعة. وطبعا هذا هو الباب خليته من الشقة هذه. وهذا هو طبعا كيف ثبته في الحيطة. جبت شقفة حديدة وغزيتها في الحيطة وجدلتها في السلكة، وبرضه من الشقة الثانية من هان جدلتها هان في البيت تبعي وظبطنا امورنا. طبعا قلت حنجيب اللي هو السلك ونغطي المنطقة هذه، فخليكم معنا يا جماعة.
طبعا يا جماعه الخير انتهينا من عمل البيت. كلفنا $3 وزي ما انتم شايفين ادم بحط اللي هو الاساسات، الميه والشرب تبعه، وهلقيت حنجيب اللي هو الطير كمان. طبعا يا جماعه الخير زي ما شايفين هذا هو الطير، زي ما شايفين هذا هو بسم الله ما شاء الله. هذول هم 4 ذكرين وانثيتين، خلينا نحطهم في البيت الجديد. يلا نشوف. طبعا يا جماعه الخير خلصنا الفيديو بعد يومين او 3 ايام من عمل شاق. زي ما شايفين هذه هي النتيجه، وطبعا اتمنى ان انتم تحطوا لنا لايك لانه والله تعبت. وتنساش عالم تسنيم ونورين، نسيت اسمهم، حتلاقوه في صندوق الوصف، الرابط، فوتوا على القناه واشتركوا في قناتهم. بنات زي العسل والله زي العسل، بدهم دعم منكم، ادعموهم. طبعا هم من غزه، اخوهم اللي اجى وظبط معي البيت. فبس بهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. بتمنى لو عجبك الفيديو تصلح لايك، لو اول مره بتفوت قناتي يا ريت تعمل سبسكرايب، تفعيل تنبيه الجرس الفائق راح ينزل لكم جديد. حبايبي تشاركوا يومك بالسلامه اكثر، والصلاه على النبي. اذكروا الله يذكركم، استغفر الله لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.